طيب هنتكلم على الكيميكال رياكشنز زي ما اتكلمنا على الكيميكال رياكشن ايكوليبريم، زي ما اتكلمنا على الفيز ايكوليبريم. فانا عندي النمبر اوف ديجريز اوف فريدم هنقول بتساوي سي بلس 2 ماينس بي. لو كان عندي كونسترينتس بنزودها، ولو كان عندي تفاعلات بنزودها، لان التفاعل بيديني ريليشن زياده ما بين الكومبوننتس وبعضها. فكل تفاعل موجود بيزود لي كونسترينت. فاحنا مثلا لو ناخد مثال، عندي الجاز فيز سينثيسيس اوف امونيا، النيتروجين مع الهيدروجين بيتفاعلوا عشان يدوني امونيا. بس فانا عندي فيز واحد لان هو ده في الجاز فيز كله، عندي 3 كومبوننتس كويس، مش عندي اي كونسترينتس اضافيه، وعندي رياكشن واحد. فلما بطبق كده بيبقى الديجريز اوف فريدم بتساوي 3. فانا ممكن احدد التمبرتشر والبريشر والمول فراكشن مثلا بتاع امونيا. ده ممكن يبقى واحده من الحاجات اللي انا احددها، او المول فراكشن بتاع نيتروجين، واحده منهم. فدول ما دام بصوا لحد الايكوليبريم يبقى في تفاعل، يبقى هي دي الديجريز اوف فريدم اللي انا بقدر احسبها. الكلام ده لو انا عايز اعرف الايكوليبريم ستيت، هي دي الايكوليبريم ستيت دي الديجريز اوف فريدم. بس انا بحتاج ان انا احل مساله، والمساله عاده بيبقى عندي انيشال ستيت وهتمشي الى الايكوليبريم. ففي الحاله دي بيبقى السؤال اللي عايز اساله هو ايه النمبر اوف فاريبلز اللي انا محتاج اعرفها عشان احدد الانيشال ستيت اللي هبدا منها احل واوصل للايكوليبريم ستيت. الكلام ده مشروح في الكتاب، فدي بنسميها اف داش، ودي مختلفه شويه، وهي المعادله بتاعتها سي بلس 1 ماينس اس. ففي الحاله دي هيبقوا بيساوي 4 مش 3. فانا عشان احدد الانيشال ستيت محتاج احدد مثلا التمبرتشر والبريشر والانيشال اماونتس الموجوده في 2 من الثلاثه كومبوننتس بتوعي. فلما اعمل كده يبقى هي دي الانيشال ستيت اللي احسب منها الايكوليبريم. طيب عشان احسب الايكوليبريم كيميكال رياكشن ايكوليبريم في طريقتين. طريقه اسمها ستويكومتريك ديفلوبمنت، دي بحتاج ابقى عارف التفاعلات، وعارف كل تفاعل الستويكومتريك نمبرز اللي موجوده، وبجيب الايكوليبريم كونستانت وبحل المعادلات مع بعض عشان اوصل للايكوليبريم ستيت اللي هي قبلها بجيب الاكستنت اوف رياكشن. اكستنت اوف رياكشن ات ايكوليبريم، ومنها بجيب الكومبوزيشن ات ايكوليبريم. والطريقه الثانيه اللي هي اسمها نون ستويكومتريك. الطريقه الثانيه دي مش محتاج ابقى عارف التفاعلات، بس انا عارف الكومبوننتس، وبحسب اني كومبوزيشن للكومبوننتس دي كلها تديني المينيمم جيبس انرجي للسيستم، ويبقى هي دي الستيت اوف ايكوليبريم. فالطريقتين دول هنتكلم عليهم بسرعه. فالستويكومتريك ميثود مشروحه زي في الكتاب، هي بسيطه، احنا يعني خدناها قبل كده في الاندر جراديوت، لكن المعادله اللي انت بتستخدمها في الاخر ان اللان بتاع البرودكت للاكتيفيتي بتاع كل كومبوننت to the power of the stoichiometric number nu، ده بتعمل برودكت ده لكل كومبوننت عندك، ده بيساوي ماينس دلتا جي بتاع التفاعل، تفاعل جي عند التمبرتشر والبريشر في ستاندرد، التمبرتشر بتاع التفاعل والستاندرد بريشر على ار تي. فده معادله لكل تفاعل. فلو عندي كذا تفاعل الجي بتختلف، لكن عندي كذا معادله، لكل تفاعل ليه معادله، وبنعرف البرودكت ده بكي، يبقى ده اسمه كي، او تفاعل ثابت التفاعل كي جي، تفاعل جي الايكوليبريم كونستنت بتاعه. فاذا لن كي جي عند التفاعل والستاندرد بريشر بتساوي ماينس دلتا جي تي والستاندرد بريشر على ار تي. كويس؟ فانا لما بقدر
اجيب الاكتيفيتي بتاعت كل كومبوننت واضربهم في بعض وبساوي ده بالكي اللي هي بجيبها من الدلتا جي بتاعت التفاعل. وهي دي اللي بقدر احل بيها المعادلات عشان اجيب الاكستنت اوف رياكشن زي ما بنشوف في امثله كتير. خلينا نبص على المثال بتاع الامونيا. الامونيا دي ممكن تشوف الدلتا جي بتاع التفاعل، دي ممكن تجيبها من الجداول حسب الهيت الجيبس اوف فورميشن بتاع البرودكتس والرياكتنس. فهو ده بتساوي ماينس 16.45 كيلو جول بير مول امونيا فورد. تمام؟ فدي عندي التمبرتشر اللي احنا عند 25 ديجري سنتيجريد اللي احنا هنحسب عندها دلوقتي. فانا لو عرفت الدلتا جي بقسمها على ار و25 دي 25 واجيب الكي. بس ممكن اجيب الكي طلعت ب 765. طيب يبقى اذا الكي انا عرفتها بتساوي بقى الباي ده. فبتساوي الكي دي هتساوي ال A1 في to the power نيو 1 A2 نيو 2 A3 نيو 3 دي بتساوي 765. طيب الاكتيفيتي هي الفيوجاسيتي بتاعه الكومبوننت ده في الميكشر على الستاندرد فيوجاسيتي. فانا عندي والاس ده اللي هو الستوكيومتريك نمبر هو الستوكيومتريك نمبر بالبوزيتيف او بالنيجاتيف حسب هو رياكتنس او برودكت. فاذا المعادله دي بتتحول بتبقى عارفه انها تبقى كي بتساوي F3 على F3 نوت على F1 على F1 نوت أس نص في F2 على F2 نوت أس 3 على بي. خد بالك ان انا عملت دي المعادله اللي كانت موجوده خليتها تطلع 1 مول اوف امونيا بس عشان انا حاسب الدلتا جي دي والكي بالنسبه ل 1 مول امونيا. فلازم تاخد بالك ان الكي بتاعت 1 مول امونيا بيطلع اذا نص مول نيتروجين و3 على 2 مول هيدروجين. بس ده اف 1 واف 2 واف 3. طيب احنا دلوقتي عايزين نحل المعادله دي عشان نجيب الاكستنت اوف رياكشن. فانتوا شفتوا قبل كده ازاي الاكستنت اوف رياكشن تقدر توصلها بالمول فراكشن والفيوجاسيتي دي نقدر نقول ان الفيوجاسيتي في الجاز ستيت لو انا بقى عندي ايديال جاز هتساوي الفيوجاسيتي كوفيشنت اللي هي ممكن تبقى بواحد مضروبه في المول فراكشن. فانا اقدر احول دي لمول فراكشن، اقدر احول فيوجاسيتي لمول فراكشن والمول فراكشن عندي احطها في الاكستنت اوف رياكشن يبقى عندي هنا معادله في مجهول واحد بس اللي هو الاكستنت اوف رياكشن ات ايكوليبريم واقدر احله. وهي دي الطريقه اللي احنا بنحل بيها.